انا البارح غلطت في واحد لحظة غضب اللي ما قدرتش ن contrôler راسي، اللي ربي اللي عالم بيا. اصلا قبل ما نمشي للعمرة وقبل ما نمشي لقطر قلت لكم دزت واحد la période اللي قاصحة وما خرجتهاش للسوشيال ميديا، وكون خرجتها كنت تشوفوا ال buzz اللي كنت غندير. والله البنات ما نويتش buzz، ولكن باش تجبدوا وليداتي في هادشي راه لا. دابا كنشوف الولد مغير وما عرفش مالو، اش داني انا هادشي عشتو مع والديا حتى ما قديت، عشتو اكفس حاجه. احنا علاش صابرين؟ انا ما كنبينش لكم الزوين، واش كنبين لكم الحب والغرام انا ما كنبين لكمش هادشي، بالعكس انا اكثر وحده واقعية في السوشيال ميديا. كنقول لكم الزواج راه ماشي هو داكشي اللي كتشوفوه في الافلام، الزواج راه فيه طلوع وهبوط، ماشي ديما زوين. راجلي ولد الناس، كيصلي، كيخاف الله، كيوقعوا اغلاط بيناتنا. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودائما مع الجديد والحصري. اليوم غنتكلموا في موضوع ديال مانويلا الشرقاوي. واش بصح مانويلا الشرقاوي طلقات ولا القضية فيها غير ال buzz؟ وعلاش راجلها قال الحساب تسرق وهي خرجت كذباتو؟ اليوم غادي نعرفوا القصة الكاملة من البداية وشنو الواقع اللي خباوه على المتابعين. مانويلا الشرقاوي المؤثرة المعروفة صدمت المتابعين ديالها بستوريات كتعلن فيها الطلاق ديالها من راجلها امين. الخلاف حاد وقع بيناتهم، وباش تبرد غدايدها حطت الخبر للعلن. هي وراجلها كانوا بلوكاو بعضياتهم في التليفون، والوسيلة الوحيدة اللي لقات باش توصل ليه ال message وتنتقم هي الانستغرام. بعد ما بردت الامور وتصالحوا، الزوج ديالها امين حط story كيقول فيه باللي الحساب مانويلا تم الاختراق ديالو، وان داكشي اللي تنشر ماشي هي اللي دارته. هاد المحاولة كانت باش يشدوا الموضوع ويحافظوا على وجوههم قدام الناس، ولكن الجمهور ما اقتنعش وبغى تفسير لهذا الموضوع. مانويلا خرجت فيديوهات اللي كنشوفوا لقطات منه وهي مأثرة بزاف، كذبت الرواية ديال الاختراق وقالت انا اللي كتبت داك الشيء وغلطت في لحظة غضب. اكدت باللي هي ماشي ديال ال buzz ولا ديال الادسنس، ولكن الضغط النفسي اللي عاشت قبل السفر قبل العمرة هو اللي خلاها تنفجر بهذه الطريقة. مانويلا وضحت باللي الزواج فيه الطالع والهابط، وباللي ماشي كاع داكشي اللي كنشوفو في ستوريات وفي السوشيال ميديا مثالي. طلبت من الناس يحترموا الخصوصية ديال ولادها وما يدخلوش في هاد الصراعات. في الاخير مانويلا الشرقاوي اعترفت بالخطا ديالها وقالت باللي هي بشر وكتغلط. نتوما شنو بان ليكم؟ واش هاد الصراحة ديالها شجاعة منها ولا كان خصها تلتزم الصمت من البداية؟ وشنو رايكم في التصرف ديال الزوج ديالها ملي حاول يغطي عليها بقصة الاختراق؟ خليو لينا ارائكم في التعليقات وما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.